السلام عليكم، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين. واليوم في هذا الدرس إن شاء الله سنتحدث عن كيد شارج، غادي استخرجوا الشيمة ديالو ونعتذر لكم على هذا التأخير. Un convoyeur est en train par deux moteurs à synchrone triphasé à cage. هاد الكونفويور يعني خدام بجوج ديال لي موتور اسينكرون à cage. Fonctionnement. Pour démarrer le cycle de la ligne de production, l'opérateur doit appuyer sur le bouton marche et fonctionnement se déroule comme suit. Le moteur M1 démarre. Si le capteur de position C1 est tient et après une temporisation, T est égal 15 secondes, le moteur M2 démarre. L'appui sur le bouton d'arrêt AT arrêté dit deux moteurs. En cas d'urgence, un bouton d'arrêt d'urgence est mis en place. Tous les démarrages directs. يعني عندنا هنا في هذا الكيد وشغل واحد الكونفويور خدامين خدام بجوج الماطر. ملي لوبيراتور غادي كليكي على البوطون بوسوار مارش غادي يخدم الموتور الاول، ولكن ملي غيتاكسيون هاد الكابتور دو بوزيسيون فان دو كورس يعني غادا دوز 15 ثانية عاد يخدم ليا الموتور الثاني. وملي نكليكي على هنايا لابوي سيغ لو بوطون داري يعني هاد لي موتور غيسكتو جوج اون ميم طون. غادي نزيد واحد الاري ديرجونس الا كان شي ارجونس، يعني ملي نكليك على الاري ديرجونس يسكتو في البلاصة. يعني هاي تو لي ديماراج ديكت، يعني جوج ديال لي مادر عفوا جوج ديال ديماراج ديكت. ودابا غادي نشوفو الشيما ديالهم.